اليوم بدنا نستعمل الكتريك والمانيوال جرايندر من كوفي كورنر. اول شيء نبلش بالالكتريك، نفتحها من فوق، بنحط البن الحب، هي اصلا كان فيها اوكي. بنسكر، وهون بنتحكم بالعيار قد ايه بدنا نطحن البن، يا خشن يا ناعم يا كورس. كل ما اعلى الرقم بيكون كورس بيكون خشن، كل ما اوطى الرقم للصفر بيكون فاين بيكون ناعم. سو بننقي اللي بدنا اياه. اذا مثلا بدنا نعمل ركوه بن قهوه عادي بالركوه، بدنا بن كتير ناعم، سو بننقيها اوطى شي فاين وبنكبسها مثلا. بالنسبه للمانيوال جرايندر سيم كونسبت، من فوق بنحط البن القهوه الحب، اوكي. بنسكرها من تحت مطرح ما بده ينزل البن. من هون كمان فينا نتحكم قد ايه البن رح يكون خشن او ناعم. في من 0 ل 11، كل ما الرقم اوطى كل ما ناعم، كل ما الرقم اعلى كل ما خشن. مثلا هلا محطوط على الستة، بنسكرها وبنبرم. الداون سايد الوحيد بالمانيوال انه بدكم تصبروا عليها، بدكم شوية وقت بس كرمال ينطحن مزبوط.